Bonsoir، نحن معكم عن جديد لحتى نتابع مع الربح من بعد اللوتو وزيد. صار وقت اليومية، هاللعبة يلي فيها تربحكم كمان مبالغ وجوائز عديدة بتبلش بال 35 ألف ليرة وبتوصل لل 120 مليون ليرة، وفيكم انتم تحددوا المبلغ والمصاري اللي بدكم تدفعوها. فيكم تقرروا تدفعوا 500، 1000، 1005، 2000، 2005 و3000 ليرة، حسب انتم شو بتدفعوا بتقدروا تربحوا، بس شرط انه تتكسوا، شرط تسيبوا الارقام يلي رح تختارها المكنه، ان كان بلعبه اليومية 3 او بلعبه اليومية 4 او بلعبه اليومية 5. قبل ما نشوف شو معقول تختار الليلة المكنه مباشرة على الهواء من استديوهاتنا بأدمى من طابات، بدنا نرحب عن جديد بعضو لجنة الرقابة ومندوبه وزارة المالية يلي ما زالت موجودة معنا، مدام تراز مسلم. اهلا وسهلا فيك عن جديد. اهلا وسهلا فيك زين. ما رح ناخر عليكم، خلينا نبلش مع اول شبكة اليومية 3. طبات اليومية نزلوا بالبوكالات ورح ينخلطوا قدامكم لنشوف شو رح يكونوا الطابات يلي رح بيربحوكم. أول طابة رقمها 4، الطابة الثانية رقمها 7، كمان 7 الطابة الثالثة، 4 7 7. هول الأرقام أو ال série اللي اختارته المكنة لليلة. إذا كنتم متكسين هول الأرقام أنتم ربحتوا معنا. لتعرفوا قد إيه بتربحوا مصاري حسب أكيد أنتم قد إيه دفعتوا. إذا أرقامكم كانت بالدور، القيمة يلي دفعتوها بتضربوها ب 400 مرة. وإذا أرقامكم اخترتوا إنها تكون حيلا بتربحوا، إنما القيمة بتقل. عندكم chance كتير تكونوا ربحانين، إنما القيمة بتقل. المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 70 مرة. هلا أنا وياكم رح ننتقل لشبكة جديدة وسحبة جديدة اليومية 4. 4 7 7. هو 3 طابات رح يرجعوا ينزلوا بالبوكالات ونختار 4 طابات جداد. بنبلش مع أول طابة رقمها 9، الطابة الثانية 8، الطابة الثالثة 5، الطابة الرابعة 4. 9 8 5 4، أرقام يومية 4 لليلة. إذا اخترتوا هول الأرقام أنتوا ربحتوا معنا بالدور، يعني مثل ما هن بهيدا الترتيب. المبلغ يلي دفعتوه أو راهنتوا عليه بتضربوه ب 4000 مرة، وبالحيلا يعني مش ضروري بهيدا الترتيب، كمان المبلغ يلي دفعتوه هالمرة بتضربوه ب 150 مرة. رح ننتقل أنا وياكم لآخر سحب وآخر شبكة اليومية 5. 9 8 5 4، رجعوا نزلوا بالبوكالات والطابات كلها هلا عم تنخلط. وأول طابة رقمها 9، الطابة الثانية 6، 8، 9 6 8 8 عن جديد، والطابة الأخيرة رقمها 1. إذا أرقام يومية 5 لليلة صاروا قدامكم على الشاشة، وإن شاء الله تكونوا كتار متكسينهم إن كان بمراكز Libanaise des Jeux أو على ال application الجديد LDJ 96881. إذا بالدور القيمة يلي دفعتوها بتضربوها ب 40000 مرة، عم نعلى كتير بالجوائز وبالربح، وبالحيلا القيمة يلي دفعتوها بتضربوها ب 350 مرة. خلصوا سحوباتنا، رح نرجع نتأكد من الأرقام الرابحة بالسحوبات الثلاثة مع مدام سلم. تفضلي. سحب يومية رقم 592 لليوم الاثنين 28 أيار 2018. الأرقام الرابحة يومية 3 4 7 7، يومية 4 9 8 5 4، ويومية 5 9 6 8 8 1. شكرا لك مدام سلمى، نشوفك ان الله راد نهار الخميس باللوتو بيزيد واليوميه. الف مبروك لكل الاشخاص اللي ربحوا معنا بسحب الليلة، واكيد موعدنا بيتجدد معكم بكره بنفس الوقت. bye bye.